ولأن الدار بلا أسوار، لا أحد حاول أن يدخل داري، لا غيم يذكر وجهي حين يمر على النار، لا قدم تضرب في قدمي في هذا الدرب الموحش كالصمت والموجع كالوقت والقاهر كالموت. لا أحد حاول أن يجرح صمتي، أن يخرج مقتي من وقتي، لا لون يسرقني حين أمر على المتياب فأصرخ فرحا يا ناس عثرت عثرت على لوني. لا أحد حاول أن ينبت في صحرائي، لا شفة تتقرى جرح ندائي، لا أحد حاول أن يسألني أين وكيف رهنت حذائي، لا أحد حاول أن يقبل، لا أحد حاول أن يقبل فيدوس على وجهي مخافة أن تؤذى قدماه، لا أحد يذكر عيني في غمرة أيام الملأى بالآه، لا أحد يذكرني إلا أحد، أحد لا أحد يذكرني إلا الله.